زي ما انتم شايفين اليوم زيارتنا البحر عشان البحر يا جماعة. راح نفتح البحر. يلا لما قلت ثلاثة بدنا نبدأ كلنا نوقف مع بعض الروح أسفل وأسفل بسرعة ذرة يلا واحد اثنين ثلاثة. وأنا عندي خلصتها. خلصت. هيا شايفين أنكم خلصنا. هيا نبدأ جوا عشان أروح أغسل زي وردي. التحدي كان بيني وبين أختي، بس أنا حبيت أخلي حمود أخوي معايا عشان ما يزعلش. خليك معانا والتحدي كان معايا أنا إحنا دخلنا له كمان على النص أكل نص واحد وكل خلصت. هو خلص طيب نص اليوم. وهيك بنكون خلصنا التحدي. شارك اثنين اعجابكم لا تنسوا إني أنا الفوز امتحان لحد الآن مجاوبة. ويلا نكمل قصتنا.
بيجي وزارة، وهي طبعا طاير، وهي طبعا طاير بالجو لحاله، مش حد ما